شوف الفريز كيف بيمتد، شايفين الفريز كيف بيمتد؟ هاي الفريز، شايفين؟ هاي الماي، هاي الأماي اللي احنا بنشيلها وبنحطها بالسطل. شوفوا كيف بنزرعهم عن طريق الخيطان، عن طريق الخيطان في له شرش بنشيله وبنزرعه. شايفين كيف بيمتد هذا الشرش؟ هون من شتلة فيك تزرع 1000 شتلة فراولة فريز من شتلة وحدة. شايفين؟ بس تشوف هدول بهذا التوقيت في الذات، بتحطها بسطل بهالطريقة. شايفين؟ حطها بسطل وبنتركها يومين ثلاثة، بنحاول نشدها لهاي من طالعة بنلاقي فيها شرش. شايفين كيف؟ بهالطريقة. شايفين؟ وبنقص الأفرع، وبنقص الأفرع حتى ترجع يمتد غيرها. وكمان نفس الطريقة فيكم تزرعوها هيك، بتزرعوا 1000 شتلة فريز من لا شيء بدون ما تشتروها. شايفين؟ بنشيلها وبنحطها قصيص صغير، بنحط لها تراب. بعد 20 يوم بالضبط بصير الأفرع هاي العجناب، بصير الأفرع العجناب تطلع كمان، بترجع نفس العملية وعلى هيك ومثله تحصل على شتل فريز بالمجان.